الوغ انا الشباب غنشوفو كيفاش غنكالكيليو هاد النوع ديال لي زانتيغرال اللي هو الانتيغرال ما بين زيرو اي بي سيغ دو ليكسبونونسيال دو اكس سينوس اكس. هاد لو تيب ديال لي زانتيغرال تنخدمو بيه لانتيغراسيون بار بارتي تيل كو l'intégration par partie de u prime v intégrale entre u v c'est la multiplication de deux primitives u fois v moins l'intégrale de u fois v prime. Très bien, donc on applique l'intégration par partie. Alors في الانتجرال نشوفو شكون u prime وشكون v. دونك ديما ليكسبونونسيال هو u prime اوكي وهادشي اللي بقى لينا v هو السينوس دو x. اوكي هادي هو الوضع الاول باش نبداو نخدمو الانتجرال بار بارتي. من بعد خصنا نقلبو على لانفيرس ديال هادي. اوكي دونك هنا في هاد الحالة هادي غنقلب على u هي البريميتيف ديال u prime. الوغ في بريم اللي هو الديريفي ديال في. اوكي البريميتيف ديال اي بريم هي ليكسبونسيال دو اكس هو نفسو ليكسبونسيال دو اكس. الديريفي ديال سينوس اكس اللي هي كوسينوس اكس. اوكي نديرو الوضع ديالنا دونك اي الوغ في هاد الحالة هادي اللي هو الانتيغرال اللي حنا خدامين عليه غيساوي لينا لا ملتيبليكاسيون ديال اي فوا في. اوكي u تتساوي ليكسبونسيال اكس و في سينوس اكس دونك كتبقى لنا هي ليكسبونسيال دو اكس multiplié par sinus x ما بين 0 و pi sur 2. ok moins l'intégrale ما بين 0 و pi sur 2. ok il faut v prime donc c'est l'exponentielle de x fois cosinus x dx. donc de même هاد الانتيغرال هذا خصنا نخدمو l'intégration par partie دونك نقلبو ندير l'intégration par partie. الانتيغرال الثاني اللي هو في الحالة هادي اللي هو 0 pi sur 2 l'exponentielle de x cosinus x d de x. اوكي وباش نديرو الانتيغراسيون بار بارتي هذا الوغ خصنا نوضعو u بريم عاوتاني اي في. بيان u بريم توجور سي l'exponentielle de x. اوكي اي في هي كوس x بحال اللي درنا في لا بروميير بارتي. غادي نديرو هنايا بريميتيف ديال u بريم سي u والبريميتيف ديال l'exponentielle de x هي l'exponentielle de x والديريفي ديال كوسينوس اكس اللي في هاد الحالة هادي موان سينوس اكس. اوكي دونك هادشي هذا اللي درنا نابليكيو الانتيغراسيون بار بارتي بور لا دوزيام فوا. هذا تيعني بأن الانتيغرال entre 0 et pi sur 2 exponentielle x cos x t de x نقدرو نعوضو باش لا ملتيبليكاسيون ديال لي دو بريميتيف اللي في هاد اللحظة هادي هي l'exponentielle de x cos x, ok, entre 0 et pi sur 2, moins l'intégrale, ok, entre 0 et pi sur 2, l'exponentielle de x, moins sinus x. ما ديك الموان غتولي عندنا هنايا بلس تولي عندنا sinus x d de x. اوكي غادي نعوض l'exponentielle ديالي نرجع لا بروميير بارتي اللي هي اي وفاش نرجع لاي غنعوض دونك انا عارف بان اي اللي هي هادي. اوكي عارف شحال تتساوي هنايا لا ملتيبليكاسيون ديال لي دو بريميتيف ليكسبونسيال دو اكس سينوس اكس اوكي انتر 0 و بي سور 2 موان الانتيغرال اللي هو ديال الكوس موان هاد الانتيغرال اللي عندنا هنايا. اوكي الوغ باش نعوضو هنايا باش غنعوضو هاد الانتيغرال غنعوضوه بهاد الانتيغرال اللي عندنا هنا. اوكي هاد الكوسينوس اللي عندنا ليكسبونسيال اكس كوسينوس اكس غنعوضوه بهاد الكالكول اللي لقيناه هنايا. دون سو كا اش غيولي عندنا غيولي عندنا في العملية ديالنا بلاص هنايا غيدخل الموان تولي عندنا هي لي دو بريميتيف دونك نغومبلاسيو الانتيغرال ديالنا هي ليكسبونسيال دو اكس كوس اكس انتر 0 اي بي سور 2 موان حيت الموان غيدخل عليهم جوج الانتيغرال ما بين 0 و بي سور 2 ليكسبونسيال دو اكس سينوس اكس دي دو اكس. دونك خصنا عاوتاني نفكرو نديرو الانتيغراسيون بار بارتي لهادو. في هاد الحالة هادي مغنساليوش غنبقاو ديما جوسكا لانفيني
مي الغومارك اللي تلاحظوا ان هاد الانتيغرال اللي عندنا هنايا راه هو في حد ذاته اي، دونك نقدروا نكتبوا اي تتساوي لنا l'exponentielle de x sinus x entre les deux primitives, entre 0 et pi sur 2, moins l'exponentielle de x cos x entre 0 et pi sur 2, moins i. Alors, هاد moins i نجيبو لهنا شو لهنا؟ تولي عندنا 2i، حيت i plus i تولي عندنا 2i. هاد 2i اش غتساوي لنا؟ هي l'exponentielle de x sinus x entre 0 et pi sur 2, moins l'exponentielle de x cosinus x entre 0 et pi sur 2. نحسبوا l'intégrale ديالنا. Alors 2i égale, إلا عوضنا pi sur 2, l'exponentielle ديال pi sur 2, sinus ديال pi sur 2 اللي في حد ذاته راه واحد، moins exponentielle 0 sinus 0. هادي لي دو بريميتيف لا ملتيبليكاسيون الأولى. الثانية l'exponentielle de pi sur 2, ok, cos pi sur 2, ok, moins exponentielle 0 cosinus 0. Sinus ديال pi sur 2 égale à 1, sinus ديال 0 égale à 0. في هاد الحالة هادي غتمشي. l'exponentielle ديال pi sur 2 égale à 0, دونك هادي غادي تمشي. وغادي تبقى لنا في هادشي كامل غيبقى لينا غير l'exponentielle ديال pi sur 2, ok, sinus pi sur 2 égale à 1, دونك غتبقى لنا هنا الموا مع الموا، هادي أصلا غتساوي لينا واحد، اوكي، هادي غتساوي لينا واحد، دونك بويسك غتساوي لنا هنايا مع الموا، دونك الموا مع الموا غتولي لنا بلوس، غتولي لنا بلوس 1، دونك غتولي عندنا هنايا بلوس 1. تخي بيان، دونك هادي هي دو اي تتساوي لنا هاد الكالكول. الوغ الانتيغرال ديالنا في الحالة اي غتساوي لينا واحد على جوج، نديو ديك جوج جهة أخرى، l'exponentielle ديال بي سور دو بلس 1. اوكي، دونك هذا هو الكالكول ديال الانتيغرال ديالنا، هذا هو الكالكول بحال هكا تنجبرو الانتيغرال فاش يطلق لنا l'exponentielle مع الكوسينوس. دونك حاولوا تخدموا هاد ليكزومبل هذا اللي عطيت دابا هنا نفسو، ونديرو الريبونس ديالو في فيديو واحد آخر. هو الانتيغرال اوكي بين موان بي 0، اوكي، cosinus x exponentielle x دي x. الوغ حاولوا تجاوبوا على هاد الانتيغرال ونديرو لا سوليسيون في فيديو واحد آخر.